الغوالي. اليوم چل فراي لو او مخلبه، مدري مخلبه بس راحة. شلون منظر؟ بطاطا على طماطم، سلطة، اطراش على ملاعيب على مزرع خريج. يابا يوميا تمن مرق وهاي. خلينا نتذوق الچل فراي. هواي طيبة جدا لذيذة. الچل فراي البيتي، الچل فراي هذا البيتي، بطاطا، لحم، بصل، فلفل، طماطم، بتيتة، مكونات طيبة. نريد نذوقها، نذوق هذه اللقمة. هاي أقل لقمة مع الطميطة والأطراش. فول. نفتح البيبسي الدايت. ونتذوقه. لذيذ. الچل فراي، بس اشوفكم شلون الچل فراي. طعم جدا رائع. اكل لكم هنا هذا الچل فراي. ويلي على لحمات متخابطات، شوي طرشيات. حبايبي هذا الموضوع سهل، تقولوا لي صعب. يعني اللي يشوفه بالليل قومه مثل لحمات شوية على بطاطات، يقولها لأمه على الحجية شوية كبة لوز، راح يصير بالتمام. يعني هو مو إلا نفس الطعم، بس يعني سهلة عليكم. أبي ألتقيكم بغير فيديو بأكلة بيتية أو خارجية. مع السلامة.